يلا نحضر دجاج مشوي بأطيب وألذ تتبيلة وب30 دقيقة بس. حبة بندورة، قطعة زنجبيل، شقفتين فليفلة وبرش ليمون، معلقة لبن، معلقة بابريكا، نص معلقة بهار الثوم، شوية فلفل أسود، نص معلقة صغيرة هيل ناعم، الملح حسب الرغبة، معلقة صغيرة كزبرة، رشة كمون، نص معلقة صغيرة بهار مشكل، ربع معلقة صغيرة كاري، عصير ليمون، سنتين توم، معلقة صغيرة كركم، خل أبيض اختياري. للناس اللي منا عاملة دايت فيكن تضيفوا زيت الزيتون، فيكن تضيفوا كمان دبس الرمان، بيعطيهم نكهة كتير طيب. هلا على الطحن اختياري تضيفوا ملون طعام أحمر، بيعطي لون كتير حلو. وهيك صار اللون برتقالي كتير حلو. وهلا رح اعمل الجروحة مثل هيك لحتى الطعمة تتغلغل بالدجاجة كاملة. وانا رح استخدم اكياس الشوي، وهلا رح احط التتبيلة عليهم من جوا. وهيك بعد ما حطيت عليها التتبيلة، وهلا رح ادخلها على الفرن على درجة حرارة 240. Oh my God. بيشهي. اتوقع اني حطيتها شكل.